الله الرحمن الرحيم. برحب بيكم طبعا. ازيكم عاملين ايه؟ طبعا موضوع دراشات النهارده موضوع حلقتنا هنتكلم عن تريزيجيه والطائره الخاصه اللي خدته من توجو الى استون فيلا. طبعا السوشيال ميديا انقسم الى قسمين. القسم الاولاني شايف ان دي حاجه كويسه جدا بالنسبه للاعب، واحنا كمصريين نفخر باولادنا، والمفروض ان احنا بندعمهم وبنشوفهم في مكانه كويسه. دي حاجه بالنسبه لنا بتبقى مشرفه وحاجه كبيره جدا، والمفروض ان احنا كلنا بنفخر بيها. النوع التاني يعني قعد، طبعا انت عارفين المصريين بخف ظلهم، يعني الناس ابتدت تتريق: لا انا رحت الشغل بميكروباص، انا رحت الشغل بتوك توك، حاجات زي كده. حتى في لاعب معاه في الفريق اتكلم وكتب له على موقع التواصل وقال له تريزيجيه عيشتك ارتاحت، يعني بيدعبه باللغه المصريه. طبعا انا شايف الموضوع ان احنا لما يكون عندنا حاجات زي كده، او ان احنا بنشوف لاعب مصري محترف في الدوري الانجليزي وبتعامل معاه تعامل راقي، او ان هم مثلا بيبتدوا يدعموا نجومهم او نجومنا احنا كمان، دي حاجه بتبقى بالنسبه لنا فخر وحاجه مشرفه جدا بالنسبه لنا، والمفروض احنا كلنا كمصريين بنفخر بيها وبندعم طبعا لعيبتنا كلهم، مش تريزيجيه بس. يعني عندنا برضو لعيبه كتير جدا المفروض ان احنا بندعمهم، ودي بالنسبه لنا بتكون حاجه كويسه. ومعانا على التليفون كابتن عصام مرعي نجم الزمالك السابق. بنرحب بيك كابتن. اهلا بيك يا شريف، مرحب بيك، اهلا وسهلا. اهلا بيك كابتن. عايزين يا كابتن كده في البدايه توقعات حضرتك لماتش القمه بين الاهلي والزمالك. والله طبعا اولا الحاجه طبعا اللي احنا بنفتخر بيها ان فرقتين مصريين والقطبين الكبيرين، ولاول مره في البطوله الافريقيه بيوصلوا لنهائي افريقيا ابطال الدوري. تمام. اعتقد ان الفرقتين في خلال مشوارهم الطويل بالنسبه للتصفيات نفسها، اكيد. اعتقد هم يستحقوا عن جداره الوصول للمباراه النهائيه. تمام. هم في مشوارهم طبعا الاهلي قابل في مشواره انديه مميزه جدا او انديه كبيره وحصلت على البطوله الافريقيه زي سان داونز وزي الوداد المغربي وتفوقوا عليهم ووصل المباراه النهائيه. الزمالك برضه قابل الترجي وقابل الرجاء المغربي برضه وصل المباراه النهائيه. تمام. واعتقد ان هيبقى نهائي قمه قمه طبعا متكرره كالعاده طبعا، ولكن مع الاختلاف ان هم مش بيلعبوا في الدوري المصري لكن بيلعبوا دلوقتي في البطوله الافريقيه نهائي افريقيا. اكيد. مباراة لا تتوقع لها نتيجة أبدا، لكن مباراة أعتقد الأكثر تركيزا والأكثر توفيقا اكيد. والأكثر هدوءا والأكثر رغبة في هذه المباراة. أعتقد هيبقى النتيجة ممكن تروح في صالحه. أعتقد أن الصفوف كلها مكتملة باستثناء بعض الإصابات أو بعض الأمور الخاصة بالكوفيد 19 طبعا، المصابين بكورونا طبعا ربنا يشفيهم يعني. طبعا ان شاء الله. عرفت ان كان موضوع حازم امام، طبعا اعتقد ان هو مش هيشارك تمام. عشان موضوع الكورونا تمام. طب يا كابتن، في سمعنا النادي ان الاهلي. كهربا في النادي الاهلي وصالح جمعه برضو تم اصابتهم، هل انت ده شايف ده ان لسه ممكن؟ ده لسه مؤخرا يا شريف بالظبط. ان انا سمعت موضوع كهربا وموضوع صالح جمعه. صالح جمعه، بس انا مش متاكد، يعني مش متاكد اذا كان فعلا لا الخبر اصيب اكيد ولا يا لا، كابتن. رغم ان انا قريت خبر برضو ان اه. كهربا في التمرين يوم الاحد موجود، وان النادي الاهلي على فكره لو تلاحظ الاستعدادات جاده جدا بالنسبه للزمالك والاهلي. اكيد. طبعا حتى بتتكلم في ال في المباراه طبعا اللي هي مباراه دور الثمانيه طبعا بالنسبه لكاس مصر. اكيد. فاعتقد طبعا ان انا لسه مش متاكد، لكن خليني اقول لك ان المباراه ديت هتبقى مباراه الزمالك في الموسم دوت او في التصفيات او في الدوري. اعتقد ان هو اكثر توفيقا واكثر حظوظا افضليه يعني. بالنسبه لخطوط نادي الزمالك، خاصه في الخط الهجومي. طب يعني نادي الزمالك متميز عن النادي الاهلي في الخط في الهجومي الخط بشكل كبير جدا. اعتقد يتفوق بشكل كبير جدا لوجود عناصر مهاريه وعناصر متميزه جدا عندها قدره تهديفيه زي بن شرقي وزي اوباما وزي زيزو وزي مصطفى محمد وزي ساسي وزي اوناجمي وشيكابالا في وجوده، وكل الكلام ده اعتقد بيدي افضليه لنادي الزمالك. النادي الاهلي عنده بس مشكله في خط الدفاع، خاصه في قلب الدفاع، فدي تمام. بتدي الافضليه للنادي الزمالك. الاهلي مع موسيماني اتغير تماما اكيد. اكيد. واختلف كتير قوي، بقى عنده
انياب هجوميه كبيره جدا بعوده حسين الشحات طبعا، طبعا في طبعا. تالق قفشه، في وجوده مع جاييه، مع مروان محسن، في استقراره في نص الملعب بالنسبه لديانج والسوليه. اتمنى ان احنا نشاهد مباراه كبيره ان شاء الله. بتظهر الجانب الايجابي للكره المصريه والرياده المصريه او الرياده الافريقيه بالنسبه لمصر. اتمنى تكون على قدر كبير قوي من المسؤوليه بالنسبه اكيد للروح الرياضيه، بالنسبه لان العالم كله يشاهد هذه المباراه في نهائي ابطال افريقيا. فلازم نظهر الجانب الفني الكبير جدا، ونظهر الجانب المعنوي والنفسي بالنسبه للروح الرياضيه بين الفرقتين. ونتمنى التوفيق طبعا للفريق اللي طبعا هيحالفوا التوفيق باذن الله، وفي النهايه برضه هيبقى فريق مصري ان شاء يفوز. الله. لكن لو قلت لي عن تمنياتي او امنياتي، انا كمان اتمنى ان شاء الله يكون التوفيق حديث نادي الزمالك ان شاء الله. ان شاء الله الفريق الاحسن طبعا، بنتمنى له التوفيق. وطبعا يا كابتن خليني اسالك في حاجه تانية، هل انت شايف ممكن بعد اصابات اللعيبه من الاهلي والزمالك بفيروس كورونا، هل انت شايف ان ممكن يتم التاجيل المباراه النهائيه؟ بتتكلم في العدد يا شريف، يعني لو العدد زاد، زي الموضوع بتاع مثلا الرجاء لما كان العدد كبير قوي بالظبط. فحصل موضوع التأجيل. ولو تتذكر برضو موضوع الوداد المغربي، برضو لما العدد كان كبير برضو حصل نوع من التأجيل. لكن لو الزمالك والأهلي حصل فيهم موضوع الإصابة دوت وزاد العدد في لعيبة أساسية ولاعيبة مؤثرة، ممكن يحصل موضوع التأجيل ده، لأنه هيبقى صعب. أنت بتتكلم في مشوار طويل ومشوار موسم طويل قوي قوي قوي، فانت في نفس الوقت عندك لعيبه مؤثره جدا، فانت طبعا مش هتقدر تلعب المباراه لما يكون معاك لعيبتك مكتمله، تكون اكيد. مكتمل الصفوف ويكون معاك قوتك الضربه. تمام. انت في مباراه الرجاء شوف اتاجلت كم مره، صح ولا لا؟ اكيد. عشان لعيبتهم ترجع. فانا بشوف ان لو لعيب او اتنين ومش مؤثرين بشكل كبير جدا، اعتقد المباراه تتلعب، ما فيش اي مشكله خالص. يعني انت كابتن شايف ان لو الاصابات زادت شويه ممكن يتم التاجيل؟ انا بشوف كده، انا بشوف ان حق من حقوق النادي، يعني حق من حقوق نادي الزمالك او النادي الاهلي، ان الاصابات لو زادت هنا او هنا ولاعيبه اساسيه ولاعيبه مؤثره بتعمل فرق مع نادي الاهلي ونادي الزمالك، انا بشوف ان من حقهم ان هم يطالبوا بالتأجيل. تمام. طب يا كابتن نروح معاك لنقطه تانية، رايك في تعامل اتحاد الكوره مع الصحافه العالميه في اصابه محمد صلاح؟ لا، انا بشوف ان اتحاد الكوره نفسه عمل خطوه ايجابيه جدا جدا بالاحتفاء بمحمد صلاح. تمام. وكان حريص جدا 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 ان القاعه نفسها ما يبقاش فيها عدد كبير من الاسماء الكبيره او النقاد او الضيوف بشكل كبير جدا. كان كل الهدف من الموضوع كله الاحتفاء بمحمد صلاح في بلده. اكيد ودي اكيد. كانت نقطه كانت غايبه عننا كتير قوي يا شريف. طبعا يعني كنت طبعا يا بلاحظ كابتن. ان محمد صلاح دايما كان بيكرم او كان دايما بالاحتفاء بيه من بره في اوروبا. اكيد طبعا يا كابتن. لكن دلوقتي لما يتم الاحتفاء منه من اتحاد الكوره، اعتقد ان هي فعلا لفته كويسه جدا جدا. اتحاد الكوره تحسب ليهم بالنسبه برئاسه الاستاذ عمرو الجنايني وجميع اعضاء مجلس الاداره كلهم، كل التقدير والشكر ليهم، رغم ان ده واجب، لكن هم ياخدوا الخطوه ديت. وفي نفس الوقت كان في كل المحاذير بالنسبه ان محمد صلاح ما يحاولش يبقى فيه قرب او يبقى فيه تكدس او يبقى في حد قريب منه او في ناس بتقرب منه، لا كان الموضوع من بعيد لبعيد. فكان في حس، لكن ده عارف بتاع ربنا سبحانه وتعالى. ممكن انت تقعد تقول طب صلاح، طب في حاجه ثانيه مهمه جدا. طب كل الناس قالت ان صلاح اتصاب لما راح فرح اخوه. طب وهل تفتكر ان ممكن حد فينا احنا كعاداتنا وتقاليدنا كمصريين ان انت ممكن تتاخر مثلا عن واجب، سواء واجب مثلا في الفرح طبعا او واجب طبعا. مثلا في حزن ربنا ما يجيب حاجه وحشه للناس. طبعا. لا طبعا. وصلاح كمان اديك شايف الكرم اللي بيعمل، الانجازات اللي بيعملها صلاح كلها والارقام اللي بيعملها صلاح كلها كرم من ربنا سبحانه وتعالى، لانه بيعمل خير كتير جدا جدا. لا طبعا. صلاح طبعا فخر لينا، طبعا فخر العرب كلهم. ممكن يكون في فرح، وارد ان يكون في خلال وهو جاي من ليفربول مثلا في الماتشات اللي بيلعبها، ممكن يكون حصل اي احتكاك او كده. لكن هو ربنا سبحانه وتعالى، والحمد لله انها بسيطه يعني مش قويه جدا. وكنت ملاحظ ان من خلال تصريحات صلاح انه كان بيطلب حاجات يشربها وحالته الى حد ما، وكان بيطمنا الاستاذ عمرو الجنايني رئيس اتحاد الكره ان هو
حالته الى حد ما مطمئنه، وهيعمل مسحه. اعتقد هو عمل مسحه امبارح على ما اعتقد. مظبوط. طب يا كابتن، شايف الخميس. شايف سفر صلاح والنني لانجلترا قبل شفائهم ده سببه ان مفيش ثقه في كلام اتحاد الكوره؟ لا لا خالص، انت بتتكلم في نقطه مهمه جدا. انت هو المفروض ان هو بيبقى في تواصل ما بين النادي ليفربول نفسه مع المسؤولين في مصر والمسؤولين في اتحاد الكوره مثلا، بالنسبه لحاله صلاح والاطمئنان، بالنسبه الطبيب مثلا بتاع اتحاد الكوره نفسه اللي متواجد. اعتقد اسم الاستاذ اسمه حاجه سلطان، على الدكتور. هو دكتور على فكره، دكتور كبير جدا جدا ودكتور شاطر جدا. دكتور محمد سلطان. فطبعا هو كان ايه؟ الدكتور محمد سلطان. محمد سلطان. يعني اعتقد يعني احنا عندنا شريف، انا مش عايز اتكلم. احنا مش عايزين دايما يبقى عندنا عقده الخواجه ونبتدي نشكك في ابنائنا واولادنا، ولا احنا عندنا نماذج مشرفه جدا في كل المجالات. طبعا يا مصر كابتن. كبيره قوي يا شريف. اكيد يا كابتن، اكيد يا واعتقد كابتن. الدكتور محمد سلطان كلهم تابعوا الحاله، وكان في اهتمام فيها بشكل كبير جدا. وعلى فكره صلاح نفسه انا كنت شايفه كان مرتاح. تمام. يعني الاحتفاء اللي كان بيه وتصريحاته وقربه وانه يجي ويحضر وكل الكلام ده، كان مرتاح عن قبل كده في السابق لو تفتكر. اكيد. فترات كاس العالم والتصفيات وما بعد كاس العالم والحاجات دي كلها، صلاح ما كانش مرتاح، ما كانش مبسوط. تمام. لكن بشوف في المره دي لا، صلاح الامور مرتاحه، لكن في دايما كونتاكت وتواصل ما بين الناس في ليفربول. خد بالك ده لعيب، دلوقتي انت بتتكلم في لعيب عالمي طبعا، يعني طبعا لعيب عالمي طبعا. طب يا كابتن، اخر سؤال بس معايا. اتفضل. اخر سؤال معايا، عايز اسالك على تعامل السوشيال ميديا مع تريزيجيه بعد ما صورته نزلت على السوشيال ميديا بطريقه خاصه، يعني شايف ده ازاي يعني؟ يا اخي انا مش عايز، الامور دي انا مش عايز اضخم المسائل وادي الموضوع اكبر من حجمه. انا بقى الناس بتشوف، انا بشوف ان انا عندي دلوقتي لعيب مهم عندي في الفريق، كويس ولا لا؟ مظبوط. لعيب مهم والوقت ضيق وعندي مباراه مهمه. فالناس دي بتعامل الوقت ده عندها مهم جدا. طبعا جداً طبعا جداً، طبعا ما تضيعوش. طبعا. عارفه ان اللعيب دوت خلاص، اللعيب ده على قوتي انا كنادي اكيد. واستون فيلا. فدلوقتي انا ببعت طياره خاصه عشان انا عارف ان انا اقتصاد في الوقت، عشان اللعيب يوصل في وقت معين ويقدر يبقى فيه استشفاء بشكل معين، ويقدر ممكن يحضر تمرينه ويقدر يبقى موجود في المباراه. الناس دي حسابات الناس. اكيد يا كابتن. مش طبعا. قبل كده ايه؟ بقول لك اكيد يا كابتن، مظبوط. لكن انا مش عايز نخش احنا في التفاهات. مش عايزين نتكلم في طياره خاصه ويبعت له طياره، يبعتوا له طياره خاصه. طبعا لعيب مهم عنده، وان انا ببعت له يجي، ومش هو لوحده، ممكن يكون في لعيبه ثانيه بيتبعت لهم طياره ويجوا. لكن ان دي حاجه تشرفنا وحاجه فخر لينا. طبعا فخر لينا. لعيب مصر بتبعت له طياره خاصه وبيجي عشان ده لعيب مهم في الدوري الانجليزي. اكيد. واحنا بنتمنى لتريزيجيه، ونتمنى زي ما بنتمنى لصلاح، وزي كمان للنني، وزي لعيبه كتير قوي، وحجازي كمان، وكل اللعيبه اللي ممكن بتحترف بره. بنتمنى لهم دايما ان هم ينتقلوا للانديه الكبيره ويبقى دايما مشرفين للكره المصريه والمصري. مظبوط يا كابتن. طبعا بشكرك يا كابتن جدا. طبعا كان معانا كابتن عصام مرعي نجم نادي الزمالك. بنشكرك جدا يا كابتن. لا اشكرك يا شريف، وبالتوفيق ليك يا رب. ربنا يخليك يا رب. جدا، وان شاء الله دايما ننتظر ان شاء الله مباراه كبيره بين النادي الاهلي ونادي الزمالك ان شاء الله تشرف الكره المصريه.